رمضان ما تزيدوش تشرو كامل ديول. اليوم راح نديرو بديل البوراك ولا البوراك الكذاب. العجينة تجي فيها غير ثلاث مكونات بواحد la farce متشخشخه. الوصفة هذه تاع رمضان وتقدروا ديروها دركا، surtout الناس اللي راهي ليك تصوم، ولا ديروها كمملحه بزاف هايلة. خبوها في عينيكم الوصفة. الحاجة الاولى نقلي بالزبده البصل تاعي وصدر الدجاج اللي كنت رحيته، نضيفوا شوية تاع الزيتون والتوابل راهم اسفل الفيديو. هنا نضيفوا المعدنوس ونخلي هذاك الدجاج تاعي يطيب. بعد ما يطيب لنا هذاك الدجاج نضيفوا la crème liquide وقطعه تاع الفخوماج ونخلوهم يتكتكوا ونخلوها la farce تاعنا تبرد. العجينة كما قلت لكم فيها ثلاث مكونات فقط. عندكم كاس تاع الحليب يكون دافي، كاس تاع الزبدة ولا مارغرين تكون ذايبه، ونضيفوا هنا فلفل الكحل واعشاب عطريه وشوية تاع الملح. هنا نجمعوا كما شفتوا بالفارينه ونتحصلوا على العجينة لازم تكون طرية. نعجنوها واحد 5 دقائق هكذاك بيدينا ونفتحوها كما راكم تشوفوا بهذا الشكل. الطريقة هنا راهي بزاف سهلة، نشكلوها على شكل مستطيل العجينة تاعنا، نحطوا هذيك la farce في الوسط، bien sûr نغلقوا الجوانب قبلهم الاولين ونبداو نلفوا ونحطوا على زيت تكون سخونة من قبل. النار هنايا لازم تكون قليله هكذا باش يطيبوا لكم ويتحمروا لكم. وكما شفتوا الفوضى اللي راهي لك في la plaque تاعي. اليوم راح نعرفكم على هذا ال produit تاع سيلفر اللي راهو لك متوفر في المحلات. الحاجة المليحه في هذا dégraissant بدون مواد كيميائية ضارة، يعني ما تخافوش كامل الناس اللي مرض الحساسية ولا راح يضر اليدين، وزيد ما يضرش الحوامل وحتى الاطفال. هذا ال produit متعدد الاستعمالات، يمسح كلش كيما ال air fryer، الكوشة، الحموم، الكصارن، وزيد يرد لكم الحالة تشعل. ودركا نقول لكم سلام.